سمحت حلمت أن الغيث المطر ينزل في الحوش الحديقة وأطفالي يسبحون فيه. مرة ثانية. لو سمحت حلمت أن المطر ينزل في حديقة المنزل وأطفالي يسبحون فيه، ما تفسير ذلك؟ يعني الغيث هو خير وهو رحمة، وسباحة أبنائك فيه بشكل لعب أو شكل له، معناته أن يأتيك خير يفيض عن حاجتك، يأتيك خير ورزق يفيض عن حاجتك، هذا والله أعلم. أما إذا كان في خوف في السباحة وفي صراخ أو هم أو هذا، فهنا يصبح المطر ربما أمر يقلل من قدراتك على تلبية حاجات الأبناء، ولكن أنا في نظري والله أعلم هو خير يأتيك أو رزق يوسع عليك، هذا والله العليم الحكيم.